يا رب. يا رب قدرنا صوم السنة دي يا رب. انا مش عارف انا بفطر ليه. يمكن عشان السجاير، جايز عشان بجوع. أهلا بكم أصدقائي الأعزاء، وهذه الحلقة الثانية عشر من برنامج رمضان مع كريم. عاش محمد رسول الإسلام 63 عام، كان عمره 40 سنة وادعى النبوة. طيلة ادعاء محمد للنبوة هو 23 عام، منهم 13 سنة في مكة و10 سنين في المدينة. يقولون في مكة كان ضعيفا، وكان لا يتجاوز عدد أتباعه إلى 100 شخص، وعندما أتى للمدينة استخدم السيف وقال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا لا إله إلا الله وأني رسول الله، إذ قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. ورجع إلى مكة اللي كان عايش بها 13 سنة، وسماه فتح مكة، وقتل أهل مكة وجبرهم على دخول الإسلام. يعني محمد استغوى وصار عنده الصحابة وبدأ الإسلام. علماء المسلمين كتب السيرة وكتب التراث تقول بدأ الإسلام يكمل في ال10 سنين الأخيرة اللي عاشها محمد في المدينة. إذا نحسب فقط ال10 سنين ونتغاضى عن ال13 سنة اللي كان محمد فيها ضعيفا وكان عدد أتباعه لا يتجاوز 100، خلونا نحسب ال10 سنين اللي كان فيها قوي محمد، وكان يدعو المسلمين للإسلام، وكان أيضا يستخدم السيف، وكان أيضا معه عدد صحابة يتجاوز 12,000. ال10 سنين الأخيرة إذا أخذناها مع حضراتكم يعني بعملية حسابية بسيطة، 10 سنين في كل سنة 365 يوم، يساوي 3650 يوم تقريبا، ما يقارب 520 أسبوع أي يوم جمعة. يعني 520 أسبوع لازم محمد يكون موجود يدعو الناس للإسلام، وبطبيعة الحال هو كان موجودا في ذلك الوقت حسب ما نقرأ في كتب السيرة. ال10 سنين هو محمد ادعى بهن النبوة، وقال هناك أكمل الإسلام، وكان الإسلام قويا، وكان هذا الوقت هو في المدينة، لا نتكلم عن مكة، تجاوزنا المرحلة المكية اللي هي 13 سنة، أخذنا بس ال10 سنين الأخيرة. عندما نحسب ال10 سنين الأخيرة اللي هي تساوي 520 أسبوعا، هاي ال520 أسبوع يجب أن يكون هناك 520 خطبة جمعة، أليس كذلك؟ 520 خطبة جمعة، يعني زعيم القوم يؤم المسلمين للصلاة، وعندما يؤم المسلمين للصلاة بطبيعة الحال: يا أيها الناس إني أنا رسول الله إليكم، ويبدأ الخطبة: الحمد لله الذي عافانا وأجعلنا من المسلمين، كأبو بكر البغدادي في الموصل بدأ خطبته بهكذا. يجب محمد يبدأ كل يوم جمعة يبدأ خطبته بهكذا، لأن هو الإمام، وهو الشخص الأول دينيا، والشخص الأول أيضا سياسيا. ولكن في كتب التراث كلها لم نجد خطبة جمعة إلا واحدة فقط. أين ال520 أسبوع؟ هل كان محمد يصلي أو لا يصلي؟ إذا كان يصلي بالمسلمين ويؤم المسلمين للصلاة، يجب أن يكون عندنا هناك 520 خطبة جمعة. يا سيدي 500، ال20 طايحة لأحبائنا المسلمين. 500 خطبة جمعة أين هما؟ ماذا كان يقول محمد؟ لماذا كتب التراث لم تدون هذه خطب الجمعة لنا؟ عندنا كتب تراث يعني لا حصر لها. كتب الصحاح هي 6 كما اتفق عليها المسلمين، 6 كتب صحاح عند أهل السنة والجماعة، ناهيك عن الشيعة أيضا. هاي ال6 كتب صحاح ليس 6 كتب، هي 6 كتب، ولكن كل كتاب له عشرات المجلدات. مثل البخاري له 7 مجلدات، 70,000 حديث ومقال في البخاري. لم نجد إلا خطبة جمعة واحدة، ناهيك عن أبو داود ومسند أحمد ومسند ابن مسعود ومسلم وغيره. طيب أين خطب الجمعة في هذا؟ السيرة اللي كتبت يعني سيرة حياة محمد، أين خطب الجمعة؟ لماذا لا يهتم المسلمون بخطبة الجمعة اللي أهم من كل شيء؟ يعني وصايا محمد للمسلمين، يعني تعليم محمد للمسلمين. عندما يقف على المنبر ويوقف هكذا أنه هو المعلم، والناس اللي موجودين هم تلاميذ ويتعلمون من محمد.
ويقوم يتكلم والناس تاخذ ملاحظات وتكتب. ليه؟ فين هي؟ فين موجودة؟ مش موجودة في كتب التراث. كتب التراث مملوءة بخزعبلات لا تفيد المسلم بشيء، لا من بعيد ولا من قريب. في الحلقة السابقة طرحنا سؤال: كم شعرة بيضاء موجودة في عنفقة الرسول؟ هذا هو سؤال الحلقة السابقة، حلقة رقم 11 أو الحلقة 11. كثير من الأحباء قالوا: ما هو فائدتنا من هذا السؤال؟ وبالحقيقة أنا بسأل: ما هي الفائدة من شعرات الرسول في العنفقة بيضاء أو سوداء؟ ماذا يستفيد المسلم منها؟ أين خطب الجمعة الرنانة اللي المسلم لازم يستفيد منها اليوم وتكون له هي يعني دستور وقانون للحياة؟ قال محمد هكذا وقال هكذا ووصانا هكذا. أين هي؟ مش موجودة. كتب التراث انشغلت بمحمد كان يلبس مرط عائشة. مرط عائشة يعني فستان، محمد كان ينام بفستان عائشة. كتب التراث انشغلت بمحمد كانت عائشة تغسل ثوب محمد من المحبة. المسلمين عارفين ماذا أقصد يعني. كانت تغسل ثياب محمد وثياب محمد كانت ملطخة بالدم وما بعرف. ماذا نستفيد من هذا اليوم نحن؟ كتب التراث مملوءة محمد كان يصلي بين فخذي عائشة وهي كانت في الدورة الشهرية ويسمونها حائض. طيب ليه؟ ماذا يستفيد المسلم اليوم من هذا؟ كتب التراث مملوءة بمحمد كان يمص لسان الحسن والحسين، كان يحبهم بلسانهم ويمص لسانهم. ليه؟ ماذا يستفاد المسلم من هذا الأمر؟ لهذا السبب نحن نقول كم شعرة في عنفقة الرسول، لأن كتب التراث انشغلت بهذه الخزعبلات وتركت الأمة الإسلامية اللي أهم شيء هي الوعظة، أهم شيء هي خطبة الرسول. الرب يسوع المسيح موجودة عنده موعظة وموعظات كثيرة، ولكن الوعظة على الجبل جابت الملايين للمسيحية، وأنا أحدهم، أثرت بي جدا جدا جدا. ومعروف أي عابر تسأله يقول لك الوعظة على الجبل لمست قلبي. كلام الرب يسوع المسيح كان مباشر للناس، الوعظة على الجبل، وهي في 3 إصحاحات في إنجيل متى، الإصحاح 5 والسادس والسابع. وأتمنى من الأحباء المسلمين يقرؤون هذه الموعظة ويتعلمون من هذه الموعظة. محمد لم يأتي بشيء. ليه؟ سبب: كتب التراث تألف لنا قصص لا يستفيد منها المسلم، مطبعات تطبع، كتب تباع بالأسواق يحتفظ بها المسلمون والمشايخ يقولونها على منصات التلفاز. واسمع معي يا عزيزي المسلم. لحيته ما بيضتش. كان في العنفقة 17 شعرة بيضاء. العنفقة اللي هي دي الشعر اللي هو تحت الشفة السفلى، 17 شعرية بيضة فقط بالعدد، 17. وباقي اللحية سودة صلى الله عليه وسلم. 17. ماذا استفادت الآن عندما عرفت أن في عنفقة الرسول 17 شعرة؟ 17. ماذا استفادت حضرتك؟ وماذا يستفاد المستمع؟ شيخ وتلفزيون وقناة تلفزيونية ومصاريف وكاميرات وكتب. هذا الكلام موجود في الكتب أيضا، هو الشيخ لم يأتي من نفسه يعني، موجود في الكتب الصحيحة، كتب ومؤلفات وتطبع. لماذا تناسيت خطب الجمعة اللي هي أهم من كل شيء؟ لا ناهيك عن هذا. في الفترة اللي كان محمد في المدينة اللي عاش 10 سنين، يقول كتب التراث تقول كان 12,000 صحابي منجمعين مع محمد بالحروب وهذا وما ذلك، وكان محمد يصلي بهم، ولكن لم تكتبون لنا أين صلى وأي مكان صلى وماذا قال في خطبة الجمعة. لم تكتبون لنا هذا. أوكي، كانوا المسلمون يصلون. عندما مات محمد اختلفوا على نوعية الصلاة. 12,000 صحابي صلوا وراء محمد 10 سنين، يعني 520 مرة أسبوعيا. إذا كل أسبوع مرة، لا أقول كل يوم، إذا كل أسبوع مرة، يعني 520 مرة صلوا وراء محمد. وعندما مات محمد اختلفوا على الصلاة. اللي كان يصلي وراء محمد قال أنا شفته بعيني كان يصلي هكذا، والثاني الشخص الآخر الصحابي الجليل اللي كان يصلي وراء محمد أيضا قال أنت خطأ، أنا شفته بعيني كان يصلي هكذا. وانقسموا المسلمين بين سنة وشيعة. الشيعة يصلون يوميا 3 مرات والسنة يصلون يوميا 5 مرات. هي 17 ركعة عند الاثنين بس يجمعون بعضها. وهؤلاء السنة يقولون جمع بين الصلاة مش مقبول،
لأن الصلاة عليكم كتابا موقوتا، يعني تصلي بوقتها. الشيعة يقولون تفسير كتابا موقوتا ليس بوقتها، ونحن نصليها مع بعض. شفنا الإمام علي والإمام جعفر كان يصلي مع بعض، وهؤلاء الأئمة اللي يتكلمون عنهم كانوا من صحابة الرسول، مثل الإمام علي كان الصحابي الرابع أو الصحابي الأول عند أهل الشيعة، يعني كان ابن عم الرسول، كان يصلي وراء الرسول. عمر يقول لا أنا أيضا كنت أصلي مع الرسول، واختلفت الأمة الإسلامية. ليه؟ هل بالفعل كان محمد يصلي؟ هل بالفعل محمد كان يعلم المسلمين هناك، أم كان مشغول بالحروب والغزوات والنسوان؟ وكتب التراث جابت لكم الصحيح، كان مشغول بأمور أخرى. أحاديث كثيرة لا أريد أخذ وقتكم فيها، يعني لا أقول لك كان نايم باللحاف ودخل صحابي تحت اللحاف، وكانت عائشة نايمة على اليمين وهو على اليسار، ونام بينه وبين عائشة، وكانوا بدون ملابس ومن دخل علي. ماذا استفاد من هذا حضرتك؟ ماذا يستفاد المسلم من هذا؟ هل هذا دين من الله؟ هل هذا اللي يعلمك تعيش كيف تعيش الحياة بين العالم؟ هل هذا اللي يعطيك الأخلاقيات وتتمسك بهذه الأخلاقيات؟ هل تعلم يا عزيزي المسلم كل هذه الكتب تم ترجمتها إلى لغات أخرى وانتشرت في كل العالم، واليوم العالم عندما تفتح تعرف ما هو عقيدة المسلم وبماذا يؤمن المسلم؟ أفيغوا يرحمكم الله، أفيغوا يرحمكم الله. في الحلقة السابقة كثير من الأحباء جاوبوا 17 شعرة في عنفقة الرسول، البعض قال 20، هو مختلف بين 20 و17، ولكن الكتب الإسلامية تقول 17. فإجابة 17 هي إجابة صحيحة. ادخلوا على الحلقة رقم 11، وكل شخص قال 17 اعملوا له لايك، ومن زر الرد اعملوا تشجيع أيضا. الآن سؤال الحلقة القادمة: من هي الامرأة التي شربت بول محمد؟ نعم، من هي الامرأة التي شربت بول الرسول؟ اكتبوا لي في التعليقات، وأراكم في الحلقة القادمة. ولا تنسون لايك لهذه الحلقة أيضا، ومشاركتها مع الآخرين، وأراكم في حلقات جديدة، والرب يبارك حياتكم.